فالاخوان خليونا نديروا واحد المقارنة بين هاد الجوج ونشوفوا واش فعلا اديمولا لوكمان يستاهل هاد الكره الذهبية. اشرف حكيمي النجم ديالنا العالمي واللي ما يحتاجش عاد نعرفوا لكم، هاد العام قدم واحد الموسم زوين لا مع الفرقة ديالو باريس سان جيرمان ولا مع المنتخب، بحيث ان اشرف حكيمي راه فاز بالدوري الفرنسي مع باريس سان جيرمان وخدا كاس فرنسا وتوج بالميداليه النحاسيه مع المنتخب المغربي في اولمبياد فرنسا. هذا الانجاز اللي صعيب على شي فرقه افريقية ديرو. وزيد على هذا الشيء كامل كيتواجد في التشكيلة المثالية العالمية لافضل اللاعبين. عرفتي شنو هي تكون في هذه التشكيلة هذه؟ راه خصك تكون انت هو الزغب، تكون انت هو كره باش تحط في هذه التشكيلة هذه. دابا السؤال ديالنا، فين هو لقمان من هذه الانجازات؟ اديمولا لقمان ما عنده حتى شي لقب قاري، وحتى في اوروبا راه عنده لقب واحد اللي هو كاس الدوري الاوروبي واللي ربحوه مع اتلانتا الفريق ديالو. هادشي هو راس مالو، لا اقل ولا اكثر. بطبيعة الحال ما غاديش نقصوا من القيمة ديال هذا اللاعب، هو لاعب اللي واعر بزاف.